بعض المنافقين كما غتعرفوا اليوم تجمعنا باش نلقاو حل التراجع ديال المشاهدات ديالنا. الادمية ما بقاش فيها العاقه. مرحبا بك سي كنابه. فين امر جدبونا كانت عندنا الشعبية، وفي هذا السياق اللي عنده شي حساب مع شي حد وبغى يتعدى عليه يتواصل معنا على قناة التعدي، عندنا احسن الاثمنه في السوق. تعدي هضر على راسك، انا بعدا صحفي استقصائي معروف. والسي اللي ما رابطش السلوقيه، انت راك صحفي استرزاقي، كنقول لك بعد ليك من الطاسه. ايه واش نبدا بلاصتها؟ ضرب لك البيضة في حالي شي حاجة الاخر النمر واحد. انا ما داش لي كنبة، راه ندير اي حاجة لا قبل الفلوس، حلاقمي بربعه نبيعو. انت كيفاش عندك اربعة حلاقم؟ يا كيكونوا غير جوج. إيه، كايتني بوحده ود الحارة. إيه فكرتوني غير في الكنبة، اسنعوني اربعة المنافقين. احنا دابا في حديث الويب الحارة، ماشي في حديث الكنبة، حتى يسالي النهار واجوا عندي المكتب وديك الساعة هضره اخرى. انت كيفاش جي عندي المكتب ديالك ما باغي تبقى بينا يا اخوان ما نزهروا بك. والحمار راس نجي تغدى بينا قبل ما نتعشاو بك. وهاد راه باغي حاشا المشاهدين، انا بعدا ما عنديش مشكل شوفها مع الدراري اخرين. والسي كنابه واش تقداو العيالات وانت كدوز للرجال؟ كل يهضر على راسو الخوت ولا نحبسوا هاد الحلقة هاد. خليونا من هاد الهضرة، زعما راه اول حلقة خصها تكون نقية، بركة من الانزلاقات. وبنتي لي بحال كتشري راه خير لي. ايه انا عارف باني مرة مرة كندير شي انزلاقات ولكن ماشي ديما. وانت وديما زهلك. سير كنبة امتى خيسالي النهار الله يحفظك. باغا صبر راه غيدير معاك الواجب، وموراها باش تعطي ريحته خرجت انت في الصحافة دافع عليه، syndrome de Stockholm. واللحية كدوب بالفرنسا زعما راك مثقف. غدا الذكاء الاصطناعي ان خوك راس نايكه. ضروري من الذكاء الاصطناعي، يلا هيكالي شوية على البشري اللي عندنا في دماغنا. خوت انا راه خاصني ننسحب، دنيا تكون سالات الحصة ديال اونلي فانز. La balena seguena agua la misma canción. وخاصني نرجع نطيب الغدا ونجفف في الدار. ياك ما خايف من الكنبة، علاش راه غاضحكني معاك؟ لا ما ضحكش، خليونا من هاد التبريشه الدراري. أيها المثلي اللعين. غنحسب حتى ثلاثة وغنطفي الضو، اللي بقى كيدور هنا غنديه للكنبه. أشهد أوا.